كاب اف ام الكلمة ليك. الانترفيو دو جور. ضيفتنا اليوم الرئيسة الجديدة لكتلة لكتلة أفاق تونس، السيدة ليليا يونس. مرحبا بك. مرحبا. نجم نقول مبروك على المنصب الجديد. مبروك بهي كذلك. هي مسؤولية. ولا مسؤولية. هي لأن مش تشريف بقدر ما هي تكليف. إن شاء الله التكليف. وحزب ثقتون خاطر احنا لاحظنا في المدة الأخيرة وأنه نذكروا لي كانت مدام مريم محجوب هي رئيسة الكتلة، ومن بعد تم انتخابك أنت باش تكون رئيسة الكتلة هذه. المسؤولية كلها نتاعكم مش وحدكم، أنتم أفاق تونس والتونسيين بالخارج. وليدات تونس بالخارج. وليدات تونس. يعني هم عندهم نائب واحد التحق بينا السنة الفارطة باش كونا كتلة. انتم عندكم كتلة فيها 10 في بالي. هي 8 أو 9. فوالا. احنا كتلتنا تنجم تقول ولات 9 علي دخلت معانا من الاول السيدة نزهة بياوي اللي هي على سيدي بوزيد وما كانتش مع حزب افاق تونس، لكن من السنة الفارطة التحقت بحزب افاق تونس. دونك الكتلة متاعنا ب9 ومعانا نداء تونس بالخارج كتلتنا ب10. شو موقفكم انتم تو من قانون المالية؟ خلينا نبداو من النقطة الفارقة، خاطر شفنا كذا كان نقد منكم انتم كحزب حاكم ومن من الموقعين الأوائل على وثيقة قرطاج على قانون المالية. أول حاجة أنا نحب نستلطف المواطنين الجنوب، وبالنسبه لي انا حاجه هامه ياسر علي اوطان المطر نرحبوا بها، اوطان الكوارث هذه لازمنا ناقفوا ويلزم فما تضامن في تونس ونستلطفوا لهم. رانا معاكم، رانا واقفين معاكم، والسينيال اللي اعطاه رئيس الحكومه كي مشى لهم ديريكتومون من مصر معناتها ستان سينيال فور اللي راهي الحكومه متضامنه وواقفه. قانون الماليه هو سي لا لوا نتاع الحكومه تنجم تقول بور لاني، وهي اللي تعطي استراتيجيه وين ماشيه الحكومه، هي تعطينا برنامج الحكومه الفيزيون نتاعها المستقبليه. توا لا كيستيون القانون لو بروجي هو سي انكور ان بروجي، هو مشروع قانون يبين الرؤيه هذه يوضحها. هي الرؤيه واضحه، رئيس الحكومه تكلم ايش قال حاجتين، قال مكافحه الفساد والاستثمار. هو السؤال هذوما اثنين يتجسموا في القانون هذايا نشوفهم بوضوح معناتها سي ميتيجي. دونك فما برشا ما نقولوا، فما برشا ملاحظات، لكن الحاجه اللي هي تري بوزيتيف انا نشوفها انه السيد الوزير اللي هو تنجم تقول مش هو اللي عمل القانون عليه، هو ما نعرفوا احنا ديجا التغيرات هذه هي اللي خلات ما فماش استقرار، ما فماش رؤية واضحة. لكنه هو كي جاء في المجلس وحتى كي قعد مع الأحزاب ومع المنظمات كان معناتها قابل للنقد، وقال هو سي ان بروجي دو لوا نقعدوا إذا نلقاو حلول أكثر نمشوا فيها. المشكل وين هنا؟ المشكل في التوازنات المالية، وهذيك هي لو فري بروبليم حسب رأيي. بالنا بين المداخيل والمصاريف تقريبا 29 مليار مداخيل، 23 مليار دينار و36 مليار دينار مصاريف وكلها. واحنا شنو ننظروا لها العمليه كوم ان بون بير دو فامي. انت في عائله كي تبدا شهريتك ما تكفيش، تمشي تلوج منين تجيب، ولا تبدا في دارك تبدا تكبس في السنتوره كما نقولوا احنا. يظهر لي لو بلو لوجيك انك انت عندك مصاريف ومداخيل، المداخيل هي مش مضمونه دونك مستقبليه، انت لازمك تمشي لها وتجيبها وواحد وكل شيء، لكن اهم حاجه هي اللي تصرفوا هذاك تنجم تكبس روحك. لا جيستيون دو ديبونس، لكن هذا هو التقشف. فوالا اي هذاك هو التقشف، وهذاك اللي المفروض نبداو به، يعني نبداو الضغط في المصاريف، والمصاريف نبداو برواحنا قبل ما نمشيو زاده للمواطنين. اي توا بون بير دو فامي ولا بون مير دو فامي زاده في نفس الوقت ثم عنصر طارئ اخر اللي هو غلاء الاسعار. صحيح. توا البكري نحكيو انا معاذ هو قضى البارح انا نقضي الدادي الجاز ب 6900 و 6001. البطاطا سعرتها الدوله لكن حالتها حليله، الطماطم ما ثماش، لي زوت برودوي كل لي ديترجون كل شيء انت معناها ربة عائله وتعرف يعني كل شيء زاد، يعني ضغط المصاريف مع زياده في الاسعار سي ان بو يجيف الانسان. وهنا نشوفوا سي اون انفلاسيون اللي قاعده واقعه راهو، والانفلاسيون مش من اليوم، بدات من وقت الثوره، من وقت اللي بدينا نعملوا في الزيادات في لي سالير، يعني يعطيك من هنا ياخذ لك من غادك،
وهذه سي سفيان انت تعرفها، وبلدان اخرين تعداو منها. ثم زيادات وثم تفقير. هذا هو زيادات وتفقير، هو اي سي لانفلاسيون، وهذا اللي نتج عليه حتى معناتها لا ديفالواسيون دو دينار. ما تنسيش انت يعني دينارنا توا وحمله هز دينارك تدل على هذا. يعني ممكن فما سياسه عامه ونظره عامه وخدمه على العقليه نتاع التونسي اللي يلزمنا نمشوا فيها. ضغط في المصاريف الميزانيه كيفاش انت ترى؟ أول حاجة في المؤسسات متاعنا، البنوك، المؤسسات العمومية، راهو فما الدولة قاعدة تضخ. يعني أنت عندك شركات ولا بنوك تجم تقول معناتها بالجارغون ميديكال ميتة، ولأنه البنوك قاعدة محققة أرباحها. البنوك العمومية أي سي ان دوسي اوفرير، معناتها الارباح كيفاش محققتها يندرى، ماخذه بعين الاعتبار القروض، ماخذه بعين الاعتبار الدعم، يا بوكو تشوز افواغ معناتها متفاهمين. لكن فما اشكاليات المؤسسات العموميه هذه معناتها سي ان غوفر متفاهمين فيه. يعني انت الدوله كي تتسلف نورمالمون باش يكون السلف ان لوفيي للاستثمار، يلزمو يمشي غيالمون للاستثمار، مش يمشي للاجور. بور لا كونسوماسيون يمشي بور لا كونسوماسيون، برودكسيون. يلزمو يمشي للبرودكسيون. كان يمشي للبرودكسيون وقتها بين مؤسسات عمومية. هذا دوسي كبير. اتحاد عام تونس الشغل لحد الآن هو يكاد يكون هو حليف الحكومة الوحيد. معظم تعرف حتى الأحزاب. لا نحكيك على المنظمات الوطنية وغيره. يعني تحسوا أنه لوتيكا توا محلش الكلام وعندهم ديغرياف، معناها ثم ناس يقولوا زاد اللي صار فيهم العام اللي فات زيادات وغيره. الإشكالية هل أنه لكن الاتحاد كانت مثل مؤسسات عمومية مش كنتش؟ يعني شنو تراو أنتم بالنسبة للشركات العمومية؟ هو بالنسبه للشركات يعني تريتمون كا بار كا ولا تخوصه ولا خوصه تاع فلوس ولا كيفاش؟ تريتمون كا بار كا، كل كا سي ان كا ايتودي افواغ. احنا معناتها كيش تدرسوا وتمشي تدخل عليه اصلاح، هذا مش شي يضر بالتوانسه، راهو مش شي يضر باللي يخدموا بالعكس. معناتها هو شي ينقص الخساره، هو شي يرجع العجله تدور، شي يخلي المؤسسات هذه تربح، وش يخليها بالعكس الفا جينيري دي بروفي، وممكن تزيد في الخدام. اي وقتاش يبداو هذا؟ تو عندنا راهو مئات الشركات. فوالا هذا مازلنا ما تفهمش. باهي ثم ناس يقول لك ستيغ والسوناد وغيره ما نمسوهمش. باهي ويقول لك ثم شركات اخرى، ثم شركات يعطيوك دي اكزومبل. ناخذ باغ اكزومبل نتاع المياه بس صافيه مثال، خلينا نسيت تاعنا. يقول لك كانت خاسره فيها 5000 خدام، تخوصت ولا فيها 500 خدام ولا تربح. يقول لك انتقيتوا باكا تبغوا الواقعيه. الدوله تصنع في تبيع في الدخان علاش؟ وبرشا الامثله موجوده، ودو توت فاسون ماناش احنا الاولانيين اللي نعملوا الاصلاحات هذه، والتجارب الناجحه موجوده، واحنا كيش نعملوا اصلاح. يعني كي اي مؤسسه كانت يعني هل في اجنده الحكومه مطروحه الحكايه هذه؟ خاطر نحكيوا عليها مما جينا مالها. كيما جبت على الاتحاد، يعني الاتحاد يظهر لي حاطط برشا خطوط حمر. يظهر لي الخطوط الحمر توا في بلادنا يلزمنا نقفوا نتفاهموا عليهم، والخطوط الحمر هذه في صالح شكون؟ وراهو يلزمنا ديما ننظر في نفس الاتجاه، مصلحه تونس ومصلحه التونسي، وفي الاخير خاطر انت توا بذكاء حبيت تقول خاطر الاتحاد اغلب من خرطي في القطاع العام، ويقول لك انا ما تمثليش القطاع العام وخليني غادي، وضعيف داير السنديكاليزاسيون في القطاع الخاص، وبالتالي هي البقاء للحلول. بعض الناس يقولوا هكا، وهذا علاش يلزمنا نحطوا مصلحه تونس ونبعدوا على اللوبيات مهما كانت نوعها. معناتها نحكيو سياسيا مدام، خلينا منصب جديد على كتله رئاسه كتله افاق تونس. شنو المنصب هذا؟ شنو الغايه نتاعو؟ خاصه نعرفوا انه انتم نوابكم داخلين في جبهه برلمانيه. ما قيمه ما وزن المنصب هذا اللي تقالته سيادتك، وشنو هي الجبهه البرلمانيه الغايه نتاعها، وشكون باش يكون القياده، باش تكون القياده في الجبهه البرلمانيه هذه؟ اول حاجه انا نحب نقول اللي هو راهو مش منصب، هو تكليف، سي اون فونكسيون. واحنا كحزب، احنا حزب ديمقراطي عنده مبادئ نتاعو، والديمقراطيه مش كلام برك، الديمقراطيه فعل. واحنا جسدنا الكلام، معناتها الكلام جسدناه بالفعل. يعني عملنا تعدينا الانتخابات، وقامت الانتخابات، من بعد وصلنا للتوافق، كان فيه ترشحات، كانوا فما 3 مترشحين، من بعد وصلنا احنا كتله صغيره، دونك يلزمنا نتفقوا مع بعضنا، ويلزمنا نلقاو معناتها اتفاق عليه. هو الهدف مش التفريق، هو التجميع، يعني وانه نخدموا مع بعضنا، واحنا نقويوا الكتله. وقت اللي تقوى الكتله يقوى الحزب.
وقت اللي يقوى الحزب باش يكون الاداء نتاعو احسن، والتوانسه معناتها منتخبينا والقواعد نتاعنا باش يكونوا معناتها عندهم ان ميساج فور، وهذاك هو اللي نحبوا نوصلوا له. دونك بالانتخابات وقعت، والهدف من هذا هو الميساج اللي احنا خرجناه. راهو الديمقراطيه ما هيش هي كلام برك، هي معامله، وراهو الديمقراطيه هذيك هي الحل، وهذيك اللي تخلينا نفتحوا النقاش، هذيك اللي تخلينا نتعاملوا مع بعضنا. وخاصه احنا حزب تونس حبينا ناكدوا لدور المراه، وكان شفتوا احنا عملنا انتخاب رئيس الكتله، لكن حتى لي زوتر فونكسيون تداول على المسؤوليه، وهذا هام. هذاك هو اللي يخلي لاسانسور بوليتيك اللي نحكيو عليه الناس الكل واللي نحبوه المصعد هذايا السياسي يشتغل. هي اللي محجوب هذا قالت انا هذا هو راهو تداول مش مشكله. ولا بالعكس هي مش مشكله، هي الحل. هي الحل. باهي انتم توا حليف النهضه، لكن خبرك سفيان خاطر ما جاوبتنيش مدام هربت بها بطريقه هايله ياسر. نحكيو بالطبيعه مانيش نحكيو على تداول وحزب افاق تونس وانتخابات وكل، لكن مش نحكي على المكان المنصب اللي ما حبيتوش انت، التكليف نتاع رئاسه الكتله. شنو القيمه نتاعو، نحكي الوزن نتاعو في ظل وجود جبهه برلمانيه؟ هل انت كمستوى رئيسه كتله باش تكون القياديه في الجبهه البرلمانيه هذه، شكون باش يقودها الجبهه البرلمانيه هذه؟ خلينا نتفاهموا. الجبهة ما هيش جبهة حزبية، هي جبهة برلمانية. يعني النواب وريتوا أنه فما نواب مستقلين دخلوا، أنه نواب من كتلة نداء دخلوا ومش الحزب الكل دخل. دونك هي جبهة وسط البرلمان لتسريع عمل البرلمان. يعني وش يكون بيناتنا ميثاق معناتها وبرنامج طريقة العمل، وهي طريقة العمل بالأساس على القوانين. احنا نشوفوا اللي العمل التشريعي بليز او موان فيه إشكالية، معطل. يعني التوازن، احنا نحكيو على التوازن المالية، لكن هي معناتها العالم قوانين مهمة معطلة الآن، كل شيء يلزم فيه توازن. هي الطبيعة أهم قانون فيها هي التوازن. يعني وقت اللي يختل ولا توافق مثلا التوافق يمشي في التوازن نجم نقولوا. يعني إذا التوافق هو الحل في التوازن سي طون ميو، مي المهم يكون فما ان اكيليبر. الناس الكل يعني وانتم أدرى بهذا تحسوا اللي في المجلس فما اختلال للتوازن. يعني هي جبهة لا هي مع ولا هي ضد، هي لتسهيل العمل البرلماني ولإيجاد توازن في المجلس. هذا هو. وين نحب نرجع للمساج اللي احنا عديناه في أفاق. راهو في المجلس عندنا إشكالية السنة، أنه في مكتب المجلس، وانت سي سفيان أدرى معناتها وتعرف اللي واقع، نحاول نساء وينو ما نساء ويني لا باريتي، يعني المجلس ولا في الأحزاب ولا ذكوري. دونك احنا كحزب افاق مع الديمقراطيه ومع المبادئ نتاعنا ومع التناصف لي فونكسيون الكل خذوهم نساء. لكن خلي توا احنا بولا فيني لا كيسيون. توا انتم داخلين في وثيقه خطاج، وانتم في حكومه وحده وطنيه، وكنتم مع سي حبيب السيد، ودخلتوا مع سي يوسف شاهد. ويوسف شاهد حكومه وحده وطنيه وفيها اقطاب بالأحزاب. نجم نقولوا انتم ثالث حزب في البلاد، خلينا نقولوا منوش نظر الفاعليه نتاعكم الناجعه او غيره. والحزب يتقاس كذلك بحضوره السياسي مش بعدد النواب نتاعو. يعني انتم مثال اقوى من الجبهه الشعبيه في العمل السياسي على مستوى الحكومي. لكن لاحظنا في المده الاخيره صراعات بينكم وبين النهضه. لاحظنا السياسي ابراهيم لما تمت شيطنته وغيره، قوانين ما تعداش وقت اللي هو وزير المثال، احكي على قانون الاستثمار، على قانون التنميه 2016 2020. والان انت سفلي تقول اللي خلق التوازن، لكن خلق التوازن على خلفيه الصراعات مع النهضه. انتم هل انتم حزب حكومي ام حزب في صراع على الاقل مع فصيل من الحكومه؟ احنا حزب حكومي، واحنا اولا واخيرا مع سياسه الدوله ومع القولة الشهيرة لرئيس الحكومة اللي أنا اخترت تونس. دونك وقت اللي نختاروا تونس أول حاجة أولا وأخيرا هي مصلحة البلاد. مصلحة البلاد وين تهزنا احنا نمشي، يعني وين فما مصلحة. وهذه هي الصراعات، والصراعات داخل الأحزاب يعني معقولة. وبالعكس هذاك هو الصراعات هذيك هي اللي تخلي فما ديناميكية. يعني احنا ما نحبوش، احنا خرجنا من السيستم القديم اللي قال اليوم الصباح في النداء اللي فيه النداء والنهضة والاتحاد الوطني الحر أو ما تبقى منه، لأنه حتى كتلته ولات قد كتلتكم ولا أقل. يعني باش نحكيو على قانون المالية، وكانكم انتم غايبين، كانكم من طرف اخر يعتبروكم، ولا انتم حطيتوا رواحكم كما قال لك في موقع اخر، موقع كذلك جبهه تقدميه اللي هي بديل على التحالف بين النداء والنهضه. ليش هكاك؟
هو يعني التوافق بين النداء والنهضة مش من اليوم، يعني عنده أكثر من عام. أنه دخل شريك آخر على الخط هو مشروع أوسي. دونك وهذا هو في اللي لو استدعيتم للقاء هذا تشاركوا معهم؟ بما أنه احنا سبقنا ومشينا في جبهة، دونك شو يولي فما تنافس، مش تنافس، هو أما فما اختلاف. دونك احنا المهم يعني الرؤية مش لازم راهي تكون أنا معاك، أنا كي نبدأ مختلف معاك. يعني كلكم متفقين كان على وثيقة قرطاج اللي هي قاعدة، متفقين على وثيقة قرطاج اللي هي قاعدة اسم المسمى. خاطر توا اتحاد الاعراف يقول لك انا خارج منها، محسن مرزوق قال انا خرجت منها، ناس اخرين يقول لك وثيقة قرطاج ما عادش حاجتي بها. سليم الريحي اليوم توا متحالف مع القطبين نتاع وثيقة قرطاج، قطعها قدام التلفز. يعني ولات سلوى وعبد الرحمن، يعني مش ليه وثيقة قرطاج في الكونت. وثيقة قرطاج يعني كانت تلخصها في كلمة: مصلحة تونس وينيا. علي احنا رانا عندنا برشا مشاكل، ومشاكلنا اهم مشاكلنا هي مشاكل اقتصادية، وهذايا هو اللي لازمنا نركزوا عليه. يعني يلزمنا نحلوا مشاكلنا الاقتصادية. علي لو نحلوا المشاكل الاقتصادية نتاعنا، وهذه أهمية معناتها البيجي مشروع قانون المالية نتاع 2018. وانت شفت سي سفيان اللي الناس الكل عندها اعتراضات عليه، وانه معناتها حتى المنظمات معناتها هو تم حتى تاجيل تقديمه المشروع، يعني يمكن اليوم يقدموه، فيه اشكاليات. يعني النقاش مفتوح، فما شكون معاه شكون ضد، لكن اهم حاجه هي شنية لو ميساج اللي نحبوا نوصلوا، او الاستراتيجيه اللي نحبوا نوصلوا لها، الفيزيون اللي نحبوا نوصلوا لها، اللي هي احنا ما نختلفوش فيها وما نختلفوش فيها مع الحكومه. وهذاك هو اللي نقويوا فيه الحكومه. اول حاجه مكافحه الفساد. واحنا كي نشوفوا معناتها في قانون الماليه ما نشوفوش هذا صراحه، وما نشوفوش انه مثلا نحبوا، واحنا هذا ندينا به في افاق تونس، انه لازم القطاع الباراليل الموازي الكونترا اللي هو هينقلوها معناتها اللي هو وصل وفات 50%. انت وقت اللي تكون اقتصادك يفوت ال 50% شنو تصلح؟ دونك يلزمك تفيز الشرائح هذيك اللي خارجه من الاقتصاد المنظم وتدخلها في الدوره الاقتصاديه. ما كاش ما تنجم تعمل حتى شيء. وبعدين فما نظره اخرى، وهذايا هو لوتيكا اللي معرضته. انت كمؤسسه منظمه وقايم بواجبك في مالوغوزمون معناتها في قانون الماليه يون لو دي تقوش معناتها مشينا الكاستيون دو فاسيليتي اللي يخلص وهو منظم ومسجل امور واضحه إلي بيناليزي. دونك احنا النظره هذه والعقليه هذه نحدوا منها. ووقت اللي انت تولي عندك جبايه مش مستقره، واحنا نقولوا نحبوا نشجعوا الاستثمار وبلاش استثمار، ما فما حتى شيء، ما فماش تشغيل، ما فماش قفه المواطن. في الاخر نحكيوا معناتها ان لونغاج فاسيل. انت جبت لي على الخضره وعلى كل شيء في تونس تو نار ومسمار. كيفاش تحبوا نار ومسمار والناس ما تحبش تخدم؟ الناس موقفه. مادام تو نسمع فيك كلامك معقول. شو الفرق بين تقولوا انت ويقولوا مثال احمد الصديق ولا عمار عمروسي؟ يعني انتم تو ما اخذكم كما ما اخذ الجبهه الشعبيه على الاوضاع وعلى قانون الماليه. الحلول هي مختلفه. اي سا سي لو بلوس امبورطون. اعطينا الحل بالنسبه لكم. احنا مثلا بالنسبه انت قلت توا المصاريف، النقص من المصاريف. الجبايه كيف انت تجي مثلا قطاع منظم تزيد له في الجبايه عمناول، تزيد له في الجبايه سناء وماشي وتزيد ترفع في الجبايه، هذا ضد الاستثمار 100%. انتم معاه موقف لوتيكا معناها؟ احنا بلوز او موان وي، ما احنا ضد. احنا تعرف حتى في المشروع نتاعنا معناتها في نقص في الجبايه ودخل الكونترا ومن بعد وتو هذاك هو اللي يلفا غونفلي لي كيس دو ليتا. اللي ديما نرجع عندك اكثر من 50% من اقتصاد البلاد البرة. هل قانون الماليه الحالي قانون جبايه اساس؟ ترو دامبو تو لامبو معناتها هذا هو القانون اللي نشوفوا فيه. يعني انت انا نعطيك مثال، ناخذوا دوينج بزنس وتعرف اللي هما معناتها الواحد شو يقول لك في رخص البناء وخرت تونس. هذا ايش معناتها؟ واحنا نشوفوا في البني العشوائي ايش معناتها؟ هذا معناتها انت القطاع اللي منظم واللي هو يخدم يعني ويخلص ويخدم في القطاعات عديده. تعرف انت معناتها من لوفريي لو سامبل البناء مليون فيه فوالا وكون لا كونستركسيون فا تو فا معناتها تجي انت تو لو سانكسيون عمناول اي تو لو سانكسيون السناء وتزيد عليه 19% كي ايتي ريفوزي عمناول.
وتسيب واللي باش يزيد في اسعار التيران واسعار البنزين ويلفا سانكسيوني التونسي. وتعرف انت تمسك التونسي بمنزله الخاص معناتها قبر الحياة يسموه. هي قبر الحياة وي معناتها احنا حاجتين في تونس نؤمنوا بهم، عرس ومن بعد اعمل دار وبعد يجي احكي معايا، معناتها بسيطة العملية. اذا انت تو لو سانكسيون ونعرفوا اللي رخص البناء قاعدة توخرش معناتها نشجعوا في اللي بلاش رخصة ونعطيو فيه في الماء ونعطيو فيه في الضوء ونخليو فيه احنا كي راو نابل البروتيل كي تعملت الاراضي الفلاحيه وينيه ولات الكل بيتون عشوائي. دونك خسرنا من ناحيتين. دونك انا نتسائل وين يزاد المجله العمرانيه اللي تنظم المدن نتاعنا يعني المشاكل يعني تدخل فيها اعتبارات الفساد يعني هذه كذا، لانه ثم ناس جاء ثم والي عطى مثال كان عندنا والي هنا مثال يعطي في الخاصه طول التلفزيون شو قال لكم الدستور ما مضمون في الدستور. دونك نعطي الباقي ولو انه سفيان هذيك المحكمه الاداريه عندها داخل يعني برشا تشابكات اللي تخلي القوانين نتاعنا مش مفعله ومش مطبقه. وهنا انت قلت جبت لي على ستيك معناتها مؤسسه وطنيه. ستيك تنجم تحل مشكلتها وقت اللي الدعم الانرجي رينوفلابل. هنا في قانون الماليه شو نشوفوا الفوتوفولتايك واحنا نحكيو على مشروع جيكونتيسك في الصحراء. تجي انت لي بانو دو فوتوفولتايك يكونوا تاكسي وتعمناو ال 0%، عمناو تردهم 20% والسنه تردهم 30%. يندرا احنا ديجا مع الاتفاقات الدوليه معناتها متفاهمين علي ان احنا صححنا راهو على ديمينيسيون دو كربون، على معناتها انه نمشيو عندنا دي رياليزاسيون يزنا نقوموا بهم. انت كون تو سانكسيون سو سيكتور كل ميساج تو ترانسمي؟ يندرا ماشيين نحو يعني الطاقه المتجدده، الشمس بلاش فلوس. باهي داكور. اللي قبيله قلت لنا مثال مهم جدا هو ترو دامبو تو دامبو. لو بارون لوي اللي شد مينيستر دو فينانس من 30 سنه في فرنسا، تلفت لوي فيليب قالوا نهار دوني فاتوا دو بون بوليتيك جو فوري دو بون فينانس. يعني مسألة خيارات السؤال الاخر مدام تفضل. تفضل. بيان سور مساله خيارات. احنا هل انه اليوم الخيارات بتاع الحكومه مش واضحه في مجال الاستثمار؟ احنا عندنا 3 مشاكل: التشغيل، الاستثمار والتسديد. هذوما معناها المشاكل تدفع عليهم. هل الرؤيه مش واضحه بالنسبه للحكومه؟ هي معناتها بما انه ما فماش استقرار سياسي، راه وزاره الماليه في عام معناتها 3 شانجمون. دونك ديجا المشروع القانون هذايا نتاع السيد الوزير لا، دونك ما فيهش نظره سياسيه. المشروع هذايا نتاع الاداره، احنا نحييهم الاداره على العمل نتاعهم وكل شيء، لكن انت قلت فيه معناتها اجراءات ونظره سياسيه. دونك النظره السياسيه حسب رايي بتتخ مفقوده على اللي ما فماش استقرار. دخول الاتحاد الوطني الحر ولا عوده الاتحاد الوطني الحر الائتلاف الحاكم باش ياثر على وجود الافاق في الائتلاف الحاكم؟ لا الواش احنا نتبعوا موافقين على حضوره. موافقين مش حكايه موافقين معاه ولا ضد باش تخدموا معاه. احنا معاه مصلحه تونس، ما كنتش باش تخدموا معاه. لا احنا معاه باش نكونوا واضحين مع بعضنا. احنا نخدموا مع الناس الكل اللي لو مصلحة تونس تقتضي عودة الاتحاد الوطني الحر الائتلاف الحر. هو شنو التوافق؟ التوافق بازي سور ان اوبجيكتيف كومان. لازم تقولي اي ولا تقولي لا؟ لا هي مش المسألة ايه ولا، معناتها المسألة هي مصلحة لا تونس. يعني هذا الرجوع باش يأثر على يرفع المحنة على سليم اللاحي حتى هذا هو بلوتو معناتها بلوتو. ما انا سؤال من الاخر. سيغمون فما دي نيغوسياسيون معناتها احنا نتبعوا وان شاء الله اللي جاي خير من اللي تعدى ان شاء الله. شكرا لك مدام ليلى يونس رئيس كتلة ليليا يونس رئيس كتلة افاق تونس. مرحبا بك. شكرا على الاستماع. بعدنا ديما مرحبا بك. كاب اف ام الكلمة ليك.